بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إليكم أعزائي المشاهدين قراءة مقال عن حادث تحويل القبلة المستخرج من كتاب هدي المنان إلى أسرار رجب وشعبان لفضيلة الشيخ الطاهر بدوي الجزائري. لقد اختلف العلماء في وقت تحويل القبلة بعد قدوم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، فقيل حولت بعد 16 شهرا أو 17 شهرا كما في البخاري. وأخرجه الدارقطني عن البراء رضي الله عنه قال: صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد قدومه المدينة 16 شهرا نحو بيت المقدس، ثم علم الله هوى نبيه فنزلت: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. البقرة الآية 144. ففي هذه الرواية 16 شهرا من غير شك. وروى مالك عن يحيى بن سعيد بن المسيب أن تحويلها كان قبل غزوة بدر بشهرين. قال إبراهيم بن إسحاق: وذلك في رجب من سنة 2 للهجرة. وقال أبو حاتم البستي: صلى المسلمون إلى بيت المقدس 17 شهرا و3 أيام سواء، وذلك أن قدومه عليه الصلاة والسلام المدينة كان يوم الاثنين ل12 ليلة خلت من شهر ربيع الأول. وأمره الله عز وجل باستقبال الكعبة يوم الثلاثاء للنصف من شعبان. لقد اختلف العلماء في كيفية استقباله عليه الصلاة والسلام بيت المقدس على 3 أقوال، كما جاء في الجامع لأحكام القرآن للقرطبي رحمه الله. كان ذلك منه عليه الصلاة والسلام عن رأي واجتهاد قاله عكرمة وأبو العالية، أنه عليه الصلاة والسلام كان مخيرا بين بيت المقدس وبين الكعبة المشرفة، فاختار القدس طمعا في إيمان اليهود واستمالتهم، قاله الطبراني. وقال الزجاج: كان ذلك امتحانا للمشركين لأنهم ألفوا الكعبة، وهو الذي عليه الجمهور، وهو رأي ابن عباس رضي الله عنهما وغيره من الأئمة، أن استقبال بيت المقدس كان بأمر من الله تعالى لرسوله الكريم صلى الله عليه وسلم ووحيه لا محالة، ثم نسخ الله ذلك وأمره الله تعالى أن يستقبل بصلاته الكعبة، واستدلوا بقوله تعالى: وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. البقرة الآية 143. ومن الملاحظ أن السياق القرآني يشير إلى أن القبلة الأولى كانت إلى البيت المقدس، وذلك بلفظ القبلة التي كنت عليها، ولهذا تأتي البشارة في محلها من الحكيم الخبير. قال تعالى مخاطبا نبيه الكريم بعد حادثة التحويل: وما كان الله ليضيع إيمانكم، حيث بشرهم سبحانه وتعالى أنه جل في علاه لا يضيع في نبيه الكريم ولا لأصحابه الأعلام ثواب الصلوات التي قد أدوها وهم مستقبلي الأقصى المبارك، لأنهم أدوها كاملة، إما بطريقة اجتهاد نبوي وإما بتوجيه إلهي كما سبق ذكره. وقد روي عن ابن عباس رضي الله عنهما من طرق صحاح، كما جاء في سيرة ابن هشام رحمه الله، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى بمكة استقبل بيت المقدس وجعل الكعبة بينه وبين بيت المقدس، فلما كان عليه الصلاة والسلام يتحرى القبلتين جميعا لم يبين توجهه إلى بيت المقدس للناس حتى خرج من مكة. قال الله تعالى له في الآية الناسخة: ومن حيث خرجت فولي وجهك شطر المسجد الحرام،
البقرة الآية 150. أي من أي جهة جئت إلى الصلاة وخرجت إليها فاستقبل الكعبة، كنت مستديرا لبيت المقدس أو لم تكن، لأنه عليه الصلاة والسلام كان يتحرى في استقباله بيت المقدس أن تكون الكعبة بين يديه. وتدبر قوله تعالى: ومن حيث خرجت فول وجهك، وقال لأمته: وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره، ولم يقل حيث ما خرجتم. وذلك أنه كان عليه الصلاة والسلام إمام المسلمين، فكان يخرج إليهم إلى كل صلاة ليصلي بهم، وكان ذلك واجبا عليه، إذ كان عليه الصلاة والسلام الإمام المقتدى به. فأفاد ذكر الخروج في خاصته في هذا المعنى، ولم يكن حكم غيره هكذا، يقتضي الخروج ولا سيما النساء ومن لا جماعة عليه. وكرر الباري تعالى الأمر بالتوجه إلى البيت الحرام في 3 آيات، لأن المنكرين بتحويل القبلة كانوا 3 أصناف من الناس: اليهود لأنهم لا يقولون بالنسخ في أصل مذهبهم، وأهل الريب والنفاق اشتد إنكارهم له أنه كان أول نسخ نزل. وكفار قريش قالوا: ندم محمد على فراق ديننا فسيرجع إليه كما رجع إلى قبلتنا. وكانوا قبل ذلك يحتجون عليه فيقولون: يزعم محمد أنه يدعون إلى ملة إبراهيم وإسماعيل، وفارق قبلة إبراهيم وإسماعيل وأثر عليها قبلة اليهود. فقال الله تعالى له حين أمره بالصلاة إلى الكعبة: لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم. البقرة الآية 150. أي لكن الذين ظلموا منهم لا يرجعون ولا يهتدون. قال سبحانه: الحق من ربك فلا تكن من الممترين. آل عمران الآية 60. من الذين شكوا قبلك فلا تمتري في ذلك. وقال: وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم. البقرة الآية 144. وقال تعالى: وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. البقرة الآية 146. أي يكتمون ما علموا من أن الكعبة هي قبلة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. وروى أبو داود أن يهوديا خاصم أبا العالية في القبلة، فقال أبو العالية أن موسى عليه السلام كان يصلي عند الصخرة ويستقبل البيت الحرام، فكانت الكعبة قبلته وكانت الصخرة بين يديه. وقال اليهودي: بيني وبينك مسجد صالح النبي صلى الله عليه وسلم. فقال أبو العالية: فإني صليت في مسجد نبي الله صالح وقبلته الكعبة. وأخبر أبو العالية أنه رأى مسجد ذي القرنين وقبلته الكعبة المشرفة. لقد كان تحويل القبلة أولا عن الكعبة إلى المسجد الأقصى لحكمة تربوية أشارت إليها الآية: وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. البقرة الآية 143. فقد كان العرب يعظمون البيت الحرام في جاهليتهم ويعدونه عنوان مجدهم القومي، ولما كان الإسلام يريد استخلاص القلوب لله وتجريدها من التعلق بغيره وتخليصها من كل نعرة وكل عصبية لغير المنهج الإسلامي المرتبط بالله مباشرة، المجرد من كل ملابسة تاريخية أو عنصرية أو أرضية على العموم، فقد نزعهم نزعا من الاتجاه إلى البيت الحرام، واختار لهم الاتجاه فترة إلى المسجد الأقصى ليخلص نفوسهم من رواسب الجاهلية ومن كل ما كانت تتعلق به في الجاهلية، حتى إذا استسلم المسلمون واتجهوا إلى القبلة التي وجههم إليها الرسول صلى الله عليه وسلم، وفي الوقت ذاته بدأ اليهود يتخذون من هذا الوضع حجة لهم. صدر الأمر الإلهي الكريم بالاتجاه إلى المسجد الحرام،
ولكنه ربط قلوب المسلمين بحقيقة الإسلام، حقيقة أن هذا البيت بناه إبراهيم وإسماعيل ليكون خالصا لله، وليكون تراثا للأمة الإسلامية التي نشأت تلبية لدعوة إبراهيم ربه أن يبعث في بنيه رسولا منهم بالإسلام الذي كان عليه هو وأبناؤه من بعده. فإذا اتجه المسلمون فترة من الزمان إلى المسجد الأقصى الذي يتجه إليه اليهود والنصارى، فقد كان ذلك لحكمة بينها فيما سبق. فالآن وقد شاء الله أن يعهد بالوراثة إلى الأمة المسلمة، وقد أبى أهل الكتاب أن يفئوا إلى دين أبيهم إبراهيم عليه السلام، لتحظى الأمة الإسلامية بكل خصائص الوراثة حسا ومعنى: وراثة الدين، وراثة القبلة، وراثة الفضل من الله جميعا. واعلم أن اليهود يستقبلون بيت المقدس، وليس هذا الاستقبال من أصل دينهم، لأن بيت المقدس إنما بني بعد موسى عليه السلام، بناه سليمان عليه السلام، فلا تجد في أسفار التوراة الخمسة ذكر الاستقبال جهة معينة في عبادة الله تعالى والصلاة والدعاء، ولكن سليمان عليه السلام هو الذي سن استقبال بيت المقدس. وأما النصارى فإنهم لم يقع في إنجيلهم تغير لما كان عليه اليهود في أمر الاستقبال في الصلاة، ولا تعيين جهة معينة، ولكن لما وجدوا الروم يجعلون أبواب هياكلهم مستقبلة لمشرق الشمس بحيث تدخل أشعة الشمس عند طلوعها من باب الهيكل وتقع على الصنم صاحب الهيكل الموضوع في منتهى الهيكل، عكسوا ذلك فجعلوا أبواب الكنائس إلى الغرب، وبذلك يكون المذبح إلى الغرب والمصلون يستقبلون الشرق. فهذه حالة النصارى في وقت نزول الآية. ثم إن النصارى من العصور الوسطى إلى الآن توسعوا فتركوا استقبال جهة معينة، فلذلك تكون كنائسهم مختلفة الاتجاه، وكذلك المذابح المتعددة في الكنيسة الواحدة. فالقبلة ليست مجرد مكان أو جهة تتجه إليها الجماعة في الصلاة، بل هي رمز يميز شخصية الأمة الإسلامية ووحدتها، ويميز هدفها واهتماماتها، ويميز كيانها. فهل هي الآن مستعدة لإدراك هذه المعاني وتطبيق مفهوم هذا الاتجاه؟ وإلى أي جهة تستقبل الأمة الإسلامية الآن؟ أرى إلى قبلة. ألم يأن للأمة الإسلامية أن تحول قبلتها وتحارب عدوها الذي يغزوها في عقر دارها، يغزوها في عقيدتها وسلوكها، يغزوها فيشتت صفوفها ويجعل أبناءها كالوحوش الضارية يقتل بعضهم بعضا؟ فأين هي من الإسلام؟ فالإسلام يدعو البشرية كلها إلى الوحدة في الله، لا تعصبا منه بل للخير والحق والصلاح. فالمسلمون هم الغالبون وهم الأعلون وهم الأمة الوسط، وهم خير أمة أخرجت للناس، ولكن المسلمون اليوم في شتات تائهين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إن الإعجاز القرآني يتجلى في أن توجيهاته الكريمة والأسس التي جاء بها القرآن لكي ينشئ الجماعة المسلمة الأولى هي ما تزال التوجيهات والأسس الضرورية لقيام الجماعة المسلمة في كل زمان ومكان. وإن المعركة التي خاضها القرآن ضد أعدائها هي ذاتها المعركة التي يمكن أن تخوضها في كل زمان ومكان، لا بل إن أعدائها التقليديين الذين كانوا يواجههم القرآن ويواجه دسائسهم وكيدهم ومكرهم هم ووسائلهم هي تتغير أشكالها بتغير الملابسات، وتبقى حقيقتها وطبيعتها، وتحتاج الأمة المسلمة في كفاحها وتوقيها إلى توجيهات هذا القرآن حاجة الجماعة المسلمة الأولى، كما تحتاج في بناء تصورها الصحيح وإدراك موقفها من الكون والناس إلى ذات النصوص وذات التوجيهات.
وتجد فيها معالم طريقها واضحة، كما لا تجدها في أي مصدر آخر من مصادر المعرفة والتوجيه. ويظل القرآن كتاب هذه الأمة العامل في حياتها، وقائدها الحقيقي في طريقها الواقعي، ودستورها الشامل الكامل الذي تستمد منه منهج الحياة ونظام المجتمع وقواعد التعامل الدولي والسلوك الأخلاقي والعملي. وهذا هو الإعجاز. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. تمت بحمد الله وتوفيقه قراءة مقال عن حادث تحويل القبلة المستخرج من كتاب هدي المنان إلى أسرار رجب وشعبان لفضيلة الشيخ الطاهر بدوي الجزائري.